اللهم صل على محمد وآل محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم اخوان، شلونكم، شو اخباركم؟ شوفوا هذا طبعا طيارتها تقريبا صار لها 20 دقيقة هيك من البداية، صوتي ما صورت. حاصل شو طيارتها الطبق اليوم. هسه الدنيا ظهر، ساعة تقريبا ها ب2 العفو طيارتها. شوفوا ما شاء الله قامت، ان شاء الله تبين يا رب. فوق خلينا نصور قلنا للمتابعين حتى على مود الناس تتونس شوية. ما شاء الله طبعا عالية هواية يا اخوان. خلينا نسوي لكم اياها زوم شوية، نسوي لها زوم. ما شاء الله راحت مشت. مشت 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 مشت. خربطت لي جوا. شوف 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 شوف. طبعا الفروق كملت تقريبا، بس والله محتار شلون اصعدها ما ادري، لان هذن موجودات هنا وهسه الطيور امهاتهن الجو الدايات. قبل يومين سحبت البيض من جوهن حتى اسحب لي وجبه ثانيه ان شاء الله. ما شاء الله شو يسوي، ما شاء الله يا رب. محتار اصعدهن، هذن بالسطح حيرة. خير ان شاء الله، كله خير. شوف راحت مشت، ما ادري تبين ايه. اخوان اللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك، حتى يعني مشاهدات هواية بس متابعين قليلين. شوف راحت. شو السرعة ما شاء الله. يا الله يا كريم راحت. طبعا نسحب فروخ ايش قد ما تقدر، اسحب فرخ، طير فرخ، تونس بالفرخ. والله ماكو مثل الفرخ والله العظيم، قسما بالله. هاي الطير اللي هسه طايره قدامكم والله العظيم، والله ابالغ لو اقول لكم يمكن من بدايه الموسم لهسه يمكن لازم اكثر من 100 بيهن والله العظيم. والله الحمد لله والشكر على كل حال. اي والله الف الحمد لله، اكثر من 100 تقريبا لازم بيهن، وكلها طيور بصمات والله العظيم. بس انا الطير لازم ما انشرها صراحه. بهذه من الابطال طبعا بنات شهر الثالث، بعد شهر هيك شيل عليهن السنه. شوفوا ما شاء الله شو تسوي، تلعب لعب، لا صافورة ولا فتشي، ما يحتاج كل شيء. طير الفرخ ما يحتاج له من البداية، خرجة صح لا تخاف عليه بحياتك. شوف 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 شوف، ما شاء الله. نص الشمس. طبعا اخوان انا الطير اللي الزمه اسوي داية، خاصة اذا طير حلو اسوي داية نسحب من عنده فرخ، والطير المو حلو ما اخليه. شوف شو سوى ما شاء الله، شوف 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 شوف. طبعا يحتاج لي حلات جوا، اليوم اروح اشتري لي فد، شوف كم حله، 24 حله تقريبا ذيك، لان عندي طيور بالغرفة الثانية ما لازم هسه مزوجها، يحتاج لي حلات حتى نسحب لنا وجبة ان شاء الله. هاي الوجبة اللي طالعه تقريبا بال50 و60 فرخ، كلها طيور تخبط ما شاء الله تجنن، الحمد لله والشكر. شوف راحت بس يجي عليها في الطير فشي هيك حتى نتونس، ما نريد نلزم بس فشي يخبط بيها. دمرتني الطيور، مرات اخبط بيها اشعل، غيري ما بيها اشعل، لان اذا اخبط بيها اشعل هذا طيور تصير. شوف شوف شو تسوي، شوف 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 ما شاء الله، شوف شوف فاتتني مزاج المضروب مقص، شوف تخبلت. اذا فات بيها اشعل الطيور ما تنزل، واذا نزلت الاشعل الطيور كلها تطير من السطح، تخاف من عنده. نزلت اشعل وطيرنا، نزلت بذرنج واني هم بيها بذرنج، خافه من عنده وطيرنا. اي والله هسه راح اشوفكم فد شي حلو هم. طبعا المطار انا قريب علي، المطار مطار كركوك. اشوفكم الطيارة تجي من فوق عدل، الطيارة تجي. خلينا نجيب لنا حتى نصور الطيور. شوف الطيور هسه تتخبط، بس يا ربي ما ينقطع التصوير يا رب، يعني صار 7 دقائق اخاف. شوف اخوان هذا الحمار، شوفوا هسه تتخبط، اجت الطيارة عدل، هاي الطيارة. شوف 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 هاي الحمر هسه تتخبط. ذاك المرة وقع الطير والله العظيم، واجت الطيارة وخاف والطيور انطشرت بالسما. شوف ايش قد ناصية، شوف اخوان، شوف الحمر عليها. شوف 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 تخبلت. شوف اخوان هاي الطيارة، المطار قريب علي هواية. شوف الحمر شو تسوي، شوف اخوان شوف شو تسوي. شوف شو تسوي، شوف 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 بنص الشارع، قسما بالله بنص الشارع صارت. اياه انا كيف من يجيها صقر يضربها له طيارة. شوف شوف شو تسوي الطيور، راحت. صلوات على النبي. هذا شنو الشاملي؟ روح روح خلينا نباوع الحمر. شوف راحت لورا رجعت تلوي. هذا مقدمها ساحب الزوم كامل يعني الها. شوف راحت. اي والله ذاك المرة خبطت جوقة بقى بس واحد بيها، وقعته على السطح، على الداير لزم داير حتى ينزل، وانهزم الطير والله. اجت الطيارة واتطشر. شوف راحت مشت ما شاء الله يا ربي. والله هاي الطيور ونساتني فد ونسة السنوات اللي فاتت. طبعا رحم الله والدي كابتن اكرم الساعدي، هو اللي شجعني على الفرخ صراحة، هو اللي علمني. ألف مرة رحم الله والديه. والله يجزيه خير. شوف شوف اخوان، شوف السرعه، شوف انا مسويها قريبه. يا ربي ما يخلص التصوير يا رب. شوف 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 شوف، شوف السرعه، شوف السرعه، شوف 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 شوف. خلي شوي اسويها بعيد. شوف السرعه، شوف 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 شوف، شوف. شوف السرعة، ما شاء الله يا ربي، صلوات على النبي. شوف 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 شوف، شوف. راحت راحت عدل، ما شاء الله. فوق الحروف مالتي. طير يا عمي طير، خبطنا. طبعا هذا التصوير كلش حلو راح يصير. الطيارة اجت منا وهذا، شوف شوف راحت مشت. شوف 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 راحت عدل وقبل، واثنينهم صح، اثنينهم صح، العدل والقبل. شوف راحت ما شاء الله يا رب. شوف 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 شوف، شوف. عدل راحت والله. هناك هواية يطيرون طيور، بلكي الله تروح تخبط. شوف اخوان، شوف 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 شوف. طبعا كلش بعيدة هي، شوف راحت النوم. يا الله يا كريم. شوي نرجع لورا حتى. شوف اخوان، شوف شوف راحت. وين راحت؟ وين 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 وين؟ طبعا اخوان تشوفون هذا السطح ايش قد عالي يمي. لما اخرج حمر فروخ والله طير واحد ما اخليه يوقع هنا. بدايته ها اذا فد مرة ينزل مرتين بس بعد خلاص. مع العلم هذا قريب علي هواية السطح يعني عالي. شوف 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 ما شاء الله. ما شاء الله يا ربي. صعدت فوق. زين صار 12 دقيقة. نعم نعمة روعة. شوفوا هذا الأبيض هو الشقيري قادة، والله العظيم قادة. والله لو تشوفون شو يسوون تصرفات لما تخبط بجوقة، والله العظيم يدقدق مرة مرتين ثلاثة يطلع الجوقة كلها ويسحل من طيور الغربة هم يسحل من عندها. شوفوا راحت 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 راحت. هذا الزوم كامل. سلامي طبعا لكل المتابعين اخواني. شوف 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 شوف. ترى بعيد اخوان، ها شوفوا أنا ساحبه هواية. ننطيها حنطة دخن وشوية حنطة وياها. الحنطة هسه شوية دافية تفيد الطير. شوفوا الطير والله واحد دخل بيها، يا الله مو مال احد. ايه يا الله يا الله يا الله، ايه يلا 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 يلا. شوف والله دخل وياها، الحمد لله اخيرا قدام الكاميرا.